اهلا حبيباتي، واش راكم؟ لاباس؟ انا في نعمه والحمد لله. راني رجعت لكم اليوم بفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم، ادعموني وتكبر القناة. راح نبدا لكم الفيديو اليوم بالمشتريات، مشتريات خفيفة شريناهم وراح نوري لكم واش شرينا. هذا شوية حوايج للكوزينه برك. شريت هذو المغارف، واحد تاع المرقه، واحد تاع الكسكس. malgré الكسكس خلاص قريب يخلص لي، يعني dommage، بصح ان شاء الله يرزقنا ربي. غادي نخليهم هنا. شريت هذا اسمه مضرب، ما نبغيش، تاع نسكافيه. شريت واحد هذاك تاع les piles، ما صدقليش، ما حبش يدير لي حاجة. حبيت نجيب هذا chargeur، شارجيه بعد تديري به. ما على باليش هو يصدق لي ولا ما يصدقليش. اشوف يبان هكذا مليح، ما نعرف. عنده هذه وعنده هذه. هذا اللي راسو ما على باليش. façon نشوفو كيفاش يتركب، نركبوه ان شاء الله. هذه هي، ان شاء الله يصدق مليح، مش كما الخطرة اللي فاتت. ماشي، هذا هنا وهذا هنا، من بعد نسقمو. شريت هذا تاع الخبز، مصريين يسموها العياشه، طبق، حنا طبق تاع الخبز. ما عنديش، شريت وقيله ماشي مليحة، ماشي solide. شريت هذا. تاع الدبدوب، عجبني شباب، شريته. هذا شريته قلتلكم، هذا شريته ب120 جنيه. ما على باليش شو كامل هكا السعر تاعهم كيف كيف. وهذاك تاع النسكافيه ثاني شريته ب120 ولا 110. هذا الجل تاع راجلي. درك ندخل المشتريات تاع راجلي، عنده حصة الأسد كما يقول. عنده حصة الأسد. شرا هذا كما يقولوا هما كوتشي basket، هذه شراها noir. هذه واحدة أخرى شراها في ال gris، على باليش تبان la couleur ولا لا، هي gris. وهذه اخر حاجة، يعني مشتريات خفيفة برك، ماشي بزاف. وهذه ثاني تاع شراها في ال marron beige، مش marron beige، ما باليش كيفاش تبان بصح هي بيج. وهنا حبيبتي جيت باش نعاود الصالون تاعي. انا ملي جيت عروسه لقيتو هكذا، دايرينهم هكذا، mais بصح كنت حابة نبدلو parce que هذه la table dérangeتني، بصح وين تقعد باش تتفرج la table هذه تجي في وجهك و déranger. شوفوا والكراسة ثاني، شوف وين تقعد باش تتفرج، ال table هذه تجي في وجهك، ما عجبتنيش. بصح انا من نهار نهار parce que عم بالي هذه la table كون نخليها من اللور تجيني الدنيا ضيقة وما تكفيش، بصح الحمد لله. شوفوا هذا هو الديكور جديد. شوفوا الصالون كيف جمعته كامل وجبدته لقدام وحطيته en face télévision. donc تشوفوا ها كيفاش حطيته كامل، جمعته وحطيته en face télévision. هكذا خير باش كي نقعدو نتفرجو ولا ما كاش حاجة dérangeك، تلقاي التلفزيون في وجهك direct. و la table جبتها من اللور كامل. شوفوا هذه قعد لي هذا ليستا باش ندخل، الحمد لله كاين ليستا. شوفوا هذه la table وين حطيتها. شوفوا انا هذا الديكور اعجبني بزاف، ما على باليش نتوما واش رايكم، خلوا لي في les commentaires هذا الديكور خير ولا الاول، واللي عندها كاش حاجة حبت تقولها لي في les commentaires، ولا عندها كاش idée ولا باش تقولها لي، تخلي لي في les commentaires ان شاء الله. شوفوا هنا كي تقعدي تتفرجي دركا direct en face la télé، مكاش حاجة déranger. هذه هي حبيبتي، ومازال حابة نشري بزاف les décors، بزاف حوايج، على بالي ناقصين في الصالون، بصح شوية شوية وان شاء الله نكمل كامل اللي يخص لي. وهنا حبيبتي رحنا كي كملت الصالون، انا ما صورتش كلش، مسحت ومسحت الغبرة وسيقت كامل، بصح ما صورتش كلش، الله غالب كنت عيانه. وهنا جبنا الماكلة من برا كي كملنا، parce que هو راجلي اللي عاوني كامل اللي بدل، انا نقول له برك حط منا حط منا، وهو اللي بدل كلش. وحبيبتي اللي وصلت لهنا وعجبها الفيديو دير لي j'aime و abonner وتخلي commentaire الى عجبها الديكور. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.